ما كنحملكش ولكن تتعجبيني حيت تتفكري في المحتاجين، الله يجعلها في ميزان حسناتك، اللهم امين. ولكن دابا يا اختها غير زقي زقي، واش ما كتحملينيش ولا كنعجبك؟ راه كاين الفرق والله العظيم الا فرق شاسع قد ما بعد تسمع على الارض. دابا واش ما كتحملينيش يعني ما تشمينيش ولا تنعجبك؟ حيت الا كنعجبك بمعنى كتبغيني، الا ما كتحملينيش بمعنى كتكرهيني. دابا واحد اختاري غير وحدها العار، اختار اختيار ولا ديري استعانه بصديق. انت دابا انا عطيتك le choix، اختاري يا اما مع اللي ما كيحملونيش واللي انا وحله ليهم في حلقهم عرض واخا يشربوا كاس ديال الخل ما ندوزش، يا اما مع الناس اللي كنعجبهم. انت دابا راه ما انت من اهل السما ما انت من اهل الارض. ما عرفناك مع الكفار ولا مع المؤمنين. اختاري على عرض الله. ضحكتيني، الله يعطيك شي خير.